النهارده هننفذ شنطه كروس صغيره، تمام، على قد الموبايل والفلوس. ده الباترون بتاعنا اللي احنا هنشتغل عليه. ده الجزء بتاع الظهر والقلاب بتاع الشنطه، وده الوش بتاع الشنطه حجمها بعد ما تخلص والقلاب يتقفل هتكون قد كده، قد مساحه موبايل، وممكن تحطي معاها فلوس. ممكن نضيف على الوش جيب اضافي، او في الظهر ممكن يتحط في الظهر الشنطه، وممكن يتحط على الوش يبقى فيها جيبين وقلاب. تمام. الباترون ده اتنفذ ازاي؟ في باترونات بتبقى موجوده على النت، بنجيبها نطبعها ورق PDF مطبوع، وبعد كده بجيب الورق المطبوع ده افرده على كرتون. اي كرتون عندك مقوى بنفرد عليه الباترون عشان تقدر تستخدمه اكتر من مره. يعني بالباترون ده احنا هنعمل شنط كتير، فلازم يكون الباترون معايا جامد، لكن لو ورقه ضعيفه هيتبهدل ويترمى. ماشي. فده كده الباترون معانا الاساسي. هنبدا نجهز ازاي؟ طبعا ده الموديل ده ينفع صبيان وينفع بنات. شنطه الولد هنعملها بحزام، تتحط في الحزام، شنطه وسط. شنطه البنت هنعملها بايد كروس. ماشي. جاهزه يا مي؟ نبدا. بسم الله. هنيجي بحته الجلد. احنا الاول هننفذ الموديل ده جلد بول اب بقري. هننفذ الموديل ده على شنطه لبنت. فاول حاجه هنعملها هنطبع الباترون ونقصه من الكرتونه دي عشان يجي مقاسه بالظبط. فهجيب ظهر الجلد لان هستخدم القلم الجاف، فمش عايزه ابوظ وش الجلد بتاعنا. فهنجيب، تعرفي تطبعي يا مي؟ هتحطي الكرتونه وتثبتي ايدك من النص كويس قوي، وتمشي داير ما يدور على قده بالظبط، وهو ده اللي هنقصه. وعشان ما نهدرش الجلد بنحاول نتفادى نقرب من نهايه الجلد. حطي ايدك وتطبعي. اي حاجه بس تظهر جديده، لكن طبعا مش هيحصل خلاص دلوقتي في ظل ان العالم كله بيسير باستراتيجيات علميه سليمه، وان كل شيء في المنظومه لا يجد علاج. كده احنا خدنا الرسمه بتاعت الوش، الظهر مع القلاب، الجزئيه بتاعت الوش فيها عشوائيه. فلما بنقع هناخد الجزئيه الثانيه اللي هي بتاعت الشنطه. بندور على شماعه واحده اطبع يا زين حديد، واقوم السلاح لازق في المسطره، واقوم شده على طول. تمام. الاماكن الكيرفات دي بقى اللي بيعرف يعمل كيرفات هيعملها على طول، اللي ما بيعرفش بيبقى في ادوات زي المسطره كده، بس ده كده بحطه وامشي عليه. تمام. انا هعمله بايدي، هعمل لكم انا الدورانات دي. انتوا متاكدين؟ وانا مش ممكن احط الحته دي هنا من الوسط، بس دي كرتون، مش يعني مش هنحط حواليها زي وانا بحدد. تمام. لو انت هتقدري ان ايدك ما تطلعش على الورق حطيها واشتغلي عادي. تمام اهي. يعني انت تقصدي كده هشتغل بالورق، بس ايدك هتحافظ عليها بحيث ان القطر ما يطلعش عليها يبوظها. هتمشي من جنبها كده، بصي هتجيبي منها سنه اهو. تمام. بعدين اشيلها. خلاص جبت كده القصه بتاعت الشنطه من تحت، الكيرف جه مظبوط. هنكمل قص الباترونات ونكمل شغل. هنعمل بقى للقلاب بتاع الجلده دي لانها لباني خفيفه شويه، هنعمل لها بطانه من نفس لون الجلد. فهنحط كلها بالمساحه اللي انا عايزه اغطيها. نحط كلها كده في الطرف كله بيسوا كمامات عشان الكله هي دي بقى اوحش حاجه في الشغل ده. احط كلها في الطرف ده وكلها في الناحيه الثانيه اللي المفروض احنا عاملين لها تصميم. فين القلم يا زياد؟ القلم هرسم بس الدار عشان احط عليه كله الدار اللي انا هقصه بالتقريب كده، بس عشان احط عليه كله. الحته دي هحط عليها كله برده، واسيبها لما تنشف شويه، وبعدين اقوم لازقهم في بعض، وبعدين اقص الزياده. يبقى انا كده بعمل بطانه لقلاب الشنطه عشان تبقى متينه. تركيب الكبسونه في القلاب ده كده خلاص. بعد ما حطينا البطانه بتاعه القلاب الصغير هنركب الكبسونه بتاعه الوش. الكبسونه بتاعه الوش 4 قطع. الكبسونه الرباعيه 4 اداه بتاعه الوش، وبيبقى في ظهرها راكب دي دول مع بعض. القطعه الثانيه بتاعه الظهر بيتركب القطعه دي مع القطعه دي في الظهر، ومعاها القطعه اللي عامله زي الكوبايه زي الطبق كده عريضه. القطعه بتاعه الوش بيتركب معاها بالشكل ده. نعمل ايه؟ رقم 1 حددنا المكان اللي هنركب فيه الكبسونه وهخرمها.
ده السمبك اللي بخرم بيه المكان اللي هحط فيه الكبسونه، وده السمبك اللي بيركب الكبسونه التكتاك الرباعيه، هو بيبقى مناسب للمقاس بتاعها بالظبط. تمام. فانا هخرم الاول، هعمل فتحه اوسعها شويه بحيث ان هي تدخل الوش بتاعي. تمام معايا؟ تمام يا زياد، واخد بالك؟ ده الوش الاساسي اهو، الفتحه بطلع منها اهي، ده الوش. تمام. بثبت ده بقى ازاي؟ بثبته من الناحيه الثانيه، اركب القطعه بتاعته اللي هي عامله كده دي، اسقطها جواه. الجزء اللي باين في النص ده ببططه بالسمك بتاعه اللي هو ده، المكان اللي طالع في النص ده بيتبطط بدي، فبحطه كده بلبسه فيها على النص. المفروض ان في قطعه عشان تحافظ على دي، بس هي مش موجوده دلوقتي، فبنحط اي حاجه، قطعه جلد مثلا، اي حاجه ناعمه بحيث ان دي ما تتجرحش ولا تتطبق معايا. فبحط دي كده وبدخل دي عليها، اهي تلبس بنفس المقاس اهو، وبجيب الشاكوش وبدق عليها بالراحه. ايه اللي حصل؟ اتبططت وثبتت، اللي جوه دي اتبططت وثبتت خلاص. ده كده كبسونه الوش اتركبت. هنيجي للقطعه الثانيه اللي هي بتاع وش الشنطه، برضه انا محدده المكان، هخرمه وهركب فيه قطعه الظهر. بعمل فتحه وبجيب القطعه الخلفيه بقى بدخلها من جوه، القطعه دي اللي هي الخلفيه بجيبها من جوه كده واطلعها كده على وش الشنطه، واركب فوقيها اللي زي الطبق دي. اللي زي الطبق دي بتتلبس عليها وتتقفل، هو ده هتتقفل كده، بلبسها. وبعدين العود اللي طلع في النص ده برده ببططه زي ما عملنا في القطعه الثانيه بنفس السمبك ده، بحطه كده في النص. خلاص ركبنا الكبسونه. المرحله دي بقى مرحله نثبت الجلدتين في بعض عشان نبدا نخرم ونخيط. انا حددت المساحه اهوت، الوش ده هيركب لغايه فين، علمت لك بالقلم اهو. الكله هنجيبها ونيجي نحط خط رفيع على الطرف خالص عشان الطرفين يلحموا في بعض. هنجيب الكله ونمشي كده على الطرف خالص كده، طلعت كتير كده ونفردها. هي الخياطه هتاخد مساحه نص سنتي، يعني ندخل جوه مساحه نص سنتي بس. هنمشي على الطروف كده بالجلده على الكله كده ماشي بسرعه عشان ما يطلعش منها كتير، مش عايزه كتير، عايزاك تمشي بالحروف كده. وبرده زي ما عملنا في القلاب هنسيبها تنشف وبعدين نلزقها. ادي جنب، خدي اعملي الجنب التاني بقى، امشي عليه زي القلم كده لحد العلامه، من اول العلامه دي داير ما يدور. اقعد الزق الشنطه بتاعتك. خلاص تمام. خدي يا زياد يلا اعمل الثانيه. خدي اعمليها كمان، اعملي الطرف عشان نشوف بتعمل ازاي. تمشي على الطرف بالظبط داير ما يدور. لا حاولي تدخلي جوه يعني ايه نص سنتي يعني عشان يمسكوا كويس في بعض. الطرفين دول انا ممكن ايه تجيبي، بصي هفردها بايدي عشان عايزه مساحه نص سنتي يلزقوا في بعض. تمام. هفردها شويه يعني. تمام. هنسيبهم ينشفوا 5 دقايق بس كده، وبعدين نحط الطبقتين على بعض وندقهم كويس بالشاكوش ونبدا نعلم ونخرم. تبقى مظبوطه، حطيها في اخر واحده طلعتي منها، وقفي على الخط مظبوط ودقي دقيقتين جامدين بحيث ان الشوكه غرزت جوه. خد بالك لا كمان. ايوه تمام. هنخرم بقى داير ما يدور كلها. الخرم بتاعتك يا زياد. ياه دي بقت ناعمة. يعني الطبقة الواحدة سهلة. ماما اطلعي بقى.
دلوقتي بنحط رسومات بالستنسل على الشنطة اللي خلصت. بالراحة يا زياد، وزع. تمام يا مي. املي المكان باللون، املي المكان باللون، واطلعي بالتدريج على خفيف عشان تقابليه باللون التاني. املى كل مكان. تمام. ايه يا ماما؟ عندك 13 تعالى هنا، كمان بقى. تعالى هنا. ماشي، روح جيب لون. املى الاسفنجة لون. انا هفضل مثبته لك الناحية دي. بالراحة بالراحة. يلا اضغطوا. ايوه يلا دق بالراحة بقى من عند الجناح اللي انا سندلك عليه ده. بالراحة بالراحة، وانزل على تحت. عملت الجزء الخفيف. اسند بايدك التانية الجناح ده. ايوه مش مشكلة، بس هي في نفس المكان. يلا كمل كده. ها يلا اشتغل. عايزين نشوف النتيجة. كمل الدايرة اللي فوق دي، راس الجعران. ايوه. لا خلاص كفاية كفاية، ما تملاش كتير، مش كتير. سيبي مكان بقى للذهبي. سيبي المكان اللي فوق عشان تكملي الذهبي. اقلبي الاسفنجة، خدي اللون الذهبي. خلاص يا زياد، عايزين نشوفه بقى. تمام خلاص خلاص. بسم الله. ارفع لي شنطتك بقى. دي شنطة الولد بتاع حزام. شنطة حزام عليها الجارة. ماما ينشف ونشوفها خلصانة. كمل هنا.